ولد الهلال الأحمر فرع السويداء في 16 من أيار 1971، الذي تطور تطورا كبيرا، مبتدئا من غرفة صغيرة مستأجرة إلى صرح حال كبير. وهذه البدايات فعلا كانت لذيذة، لأننا عشنا في أجوائها، أعطيناها من روحنا، أعطيناها من قلبنا وفكرنا، من أجل أن نكون في مسيرة الخير والعطاء دائما منذ البداية. بدأنا من الصفر، لا مصاري، لا سيارة، لا مقر. خلال هذه الفترة بعثت لنا منظمة الهلال الأحمر إعانة تأسيسية 6000 ليرة مشروطة لشراء أرض من أجل إشادة مقر عليها مستقبلا. بدأ تحركنا على مستوى جماهيري من أجل جمع مبالغ نمشي حالنا فيها. كان الاشتراك في ذاك الوقت ليرة سورية بالشهر. في نهاية المجلس الأول كان رصيدنا 1500 ليرة غير 6000 اللي بعثت لنا إياها منظمة الهلال الأحمر. فنحن هذا المبلغ اللي تحصل معنا اشترينا فيه الأرض اللي إسا فيها البناء. بالمجلس الثاني انطلق، عملنا مشغل للخياطة، دربنا 40 فتاة. كان الهدف الأساسي هو نشر الثقافة الهلالية والقيم الهلال والصليب الأحمر بين الجماهير، والتعريف بنشاطات الهلال الأحمر. وبدأنا نفكر نحن كيف بدنا نجيب مورد لنبني المقر. فطلع معنا أولا عملنا حفلة، مثل ما قلت لك عملنا حفلة، عرفنا أنه نحن صار عندنا مقر. وكان في اقتراح من الحاضرين أنه ليش ما بتعملوا حفلة تدعوا عليها جماهير المحافظة مش بس أعضاء الهيئة العامة. فقمنا عملنا حفلة بالشهر التاسع سنة 77. ومن هذه الحفلة التي كان ريعها آنذاك ريعا كبيرا جدا بحدود 135 ألف ليرة سورية، استطعنا أن نبني الطابق الأول ثم الطابق الثاني. وعوضا من أن نكون في غرفة صغيرة أصبحنا في صرح كبير. هذه هي البدايات. وفكرنا بأن نوسع عمل الهلال من المركز إلى المحيط، من المركز إلى المحيط إلى الريف. ولما نجحت هذه الشعب استطعنا أن ندخلها في النظام الداخلي. فرع السويداء هو الذي أحدث هذه المادة في النظام الداخلي من جديد. وفي هذا الصدد نحن نفتخر جدا بأننا أصبحنا بحدود 70 شعبة ونقطة هلالية في أرجاء المحافظة. وهذه الشعب والنقاط فعلا تقدم نجاحات كاملة ونجاحات جيدة جدا على مستوى الهلال الأحمر. أيضا فكرنا بأن هناك مثل يقول: تعليم صيد السمك خير من أن تعطي سمكة. فلجأنا إلى التعليم الجامعي، وبدأ هذا المشروع ب8 طلاب، ثم توسع والآن أصبح كبيرا جدا. وبكل فخر واعتزاز نقول: لقد خرجنا أكثر من 200 طالب جامعة من مختلف الفروع. ثم استطعنا أن نفتخر بأعمال الدكتور فؤاد حمزي، الذي أيضا كان لها المجال الكبير في المنظمات العالمية، مما أهل هذا الإنسان النشيط إلى أن يتبوأ نائب رئيس الاتحاد الدولي للصليب الأحمر والهلال الأحمر دورتين. فرع السويداء رشح الدكتور فؤاد حمزي لنيل وسام هنري دونان، هذا الوسام الثاني في الجمهورية العربية السورية الذي يناله الدكتور فؤاد حمزي. بعد النجاحات التي نجحنا بها في فرع الهلال الأحمر العربي السوري في السويداء،
الزملاء قالوا لي: لماذا لا نغني للهلال الأحمر؟ لماذا لا نغني لهذه المنظمة الإنسانية الكبيرة التي همها الوحيد أن تخدم الإنسان في كل زمان ومكان؟ فهذا الكلام أخذته، وفي ليلة جميلة صغت هذا النشيد: يا هلال الحب يا أحلى هدية. لقد قمنا بجهاد إنساني ونضال إنساني من أجل أن نرفع من سوية عمل منظمة الهلال الأحمر وفرع الهلال الأحمر في آن واحد، فرع الهلال الأحمر في السويداء. ونحن كنا دوما نضع أمامنا استعداد في السلم وعمل في الحرب. لقد قمنا بالاستعدادات كثيرة عن طريق التدريبات والتأهيل وخلق بيئة تستطيع أن تستقبل أيام الأزمات. بتذكر بال 2012 لما صار في حالات نزوح لمحافظة السويداء بشكل كبير، اللي استجابوا هن فعليا المتطوعين. يعني بتذكر لليوم كان حوالي 300 شاب وصبي هن اجوا بشكل طوعي ليآزروا الهلال الأحمر بالسويداء. المجتمع المحلي لولا بهذاك الوقت، لولا دعمه وتقديم المساعدات اللي قدمها والتبرعات، ما كنا نقدر نعمل شيء. طبعا مرينا بكثير صعوبات. يعني انت عم تحكي عم نستجيب لعدد من الأسر، عدد كبير بقدرات جدا بسيطة، سيارة وحدة، غرفة وحدة. اللي كان يصير وقت المتطوعين هن جابوا لابتوباتهم، جابوا كمبيوتراتهم، كانوا يناموا بالأرض. أحد المتطوعين أو أكثر من متطوع كمان حطوا سياراتهم تحت تصرف الهلال الأحمر. ونحن أمام هذه الحالة نعتبر بأن هناك مركز استجابة للإسعاف والكوارث في فرع السويداء منذ البداية، قام بواجبه الإنساني الكبير ولم يقصر أبدا، وحاز على استقطاب الجماهير وثقة الناس في هذا العمل الذي يقوم به هذا المركز. بعام 2013 شهر 12 بنهاية العام تم افتتاح مركز استجابي للكوارث والإسعاف الأولي بالسويداء بأقسام متعددة لمن نلبي الاحتياجات. طبعا شغلنا ما لا يقتصر على سلة غذائية أو مواد إغاثية أو نقل حالة إسعاف فقط، لا كمان صار في شغل هو على مستويات أكبر من خلال فريق المياه والإسكان اللي هو قام بواجبه على أكمل وجه، وقدم كثير خدمات هي كانت عم تستهدف بنى تحتية لإعادة تأهيلها من خلال تجهيز آبار، تعقيم المياه، بالإضافة لخطوط الكهرباء فصلها. فكانت أعمال جدا رائدة ومد خطوط مياه. طبعا هذا الحكي كله يعني هو بالتنسيق والدعم من المركز الرئيسي للمنظمة وجهات المانح الشريك، بالإضافة للخدمات اللي قدمها الهلال الأحمر. كان عم يشتغل كمان في مجال الدعم النفسي. لجنة الدعم النفسي تأسست ب 2009 واستمرت بعملها لجانب باقي الأعمال، وكان في دور كبير لهم بتقديم الإسعاف الأولي النفسي للأسر المتضررة. وما وقف شغلهم هون، لا هم استمروا لوصلوا لمرحلة من المراحل صار في عندهم تدريب مهني على أعمال يدوية منزلية للسيدات كانت جدا ناجحة وعطت نتيجة. عرفنا نحن أنه في الهلال الأحمر عامل دورة للتدريب المهني، فشكلنا مجموعة وتواصلنا معهم. كانت مدة الدورة هي شهرين،
يعني بالاسبوع يومين يعملوا لنا الدوره، وكانت فيها تدريب مهني ومحور ثاني هو الدعم النفسي. وكان اكثر من محور بالتدريب المهني، يعني بالصابون، بالشمع، باللف الهدايا، بالاكسسوارات، وحتى سائل الشامبو، بالسائل التوجلي. يعني هاي كلها علمونا على الاساسيات فيها. ومن الناحية الاقتصادية إذا فينا نقول، تعلمنا يعني كان في جلسات إنه تساعدنا كيف نحن بنسوق هالمنتج، كيف بدنا ننشره بالسوق، نفرجيه للمستهلك. كان كمان عندهم كثير مبادئ أعطونا إياها، استفدنا منها، سوقنا هالمنتج. الدورة أعطتنا المبادئ الأولية، بعدين صرنا نحن قادرين، يعني صار عندنا إمكانية إن نسوق. قدمنا بعض المنتجات بالسوق وفعلا لقت يعني إقبال كبير، وقادر الواحد يعني إنه يتعلم الأساسيات، وقادر إنه يكمل مهنة يعملها كمهنة ولقمة عيش يعني يقدر الواحد يشتغل فيها. يعني صرنا نقدر نعمل هذا المنتج. كمان حبينا نفيد غيرنا. في صبايا اشتغلوا معنا بنفس المجموعة، قدرنا ندربهم ونفيدهم بالشيء اللي نحن استفدنا منه. وكمان صار هن عندهم فكرة بصناعة هذا المنتج، وطورنا الشغل. سوقنا هون، نعطي محلات. كمان سوقنا على لبنان، صار في طريق تسويق على لبنان. يعني هلا احتياجات الأسر عم تتغير بين يوم وثاني، عم تتغير وفقا للسياق اللي هو موجود في الأزمة السورية. هذا الشيء بيتطلب من الهلال الأحمر يكون في عنده المرونة اللازمة. يعني اليوم نحن بفرع سويدة طبعا صار في عندنا فريق سبل العيش اللي هو عم يشتغل عدة مشاريع تهدف إلى تحسين سبل العيش للأسر المتضررة. أنا مزارع من قرية المزرعة، أخذت منحة من الهلال الأحمر 200 كيلو حمص مع السماد، والحمد لله استفدت منها لمطعم. كان الإنتاج كثير ممتاز، قدرت أشيل منه للموسم القادم للزراعة، واستفدت منه الحمد لله للمطعم وللفلافل والأمور هاي، والأمور كانت تمام يعني بالنسبة للهلال الأحمر. نتيجة الصعوبة بالظروف المناخية والجوية وخاصة في فصل الشتاء، يعني وبصير في جليد وبصير في ثلج ومن الصعب إنه أي سيارة تتحرك. هلا سيارات الإسعاف اللي عندنا هن ما شد رباعي، فكنا الشيء اللي نسويه إنه سيارات إدارة الكوارث اللي هي شد رباعي نحولها لسيارات إسعاف، بحيث نحن إنه نضلنا عم نستجيب ونلبي نداءات الإسعاف. من أكثر الحالات اللي الكل بيتذكرها وبتأثر فينا لليوم حالة ولادة طارئة كانت الساعة 3:30 وجه الصبح. مهلك نفسي على هذا شوي شوي. بجليد وثلج وصعب حركة، حتى سيارة الشد الرباعي كانت صعب الحركة، بس قدروا شباب الإسعاف يجيبوها وينقلوها، ووصلت بحالة جيدة على المشفى، ولدت بالسيارة. ب 82 زارنا وزير الصحة ووافق على اعتبار نقطة الهلال الأحمر بمثابة مستوصف، وأملنا ممرضات وأطباء، وفتحنا صيدلية، وفتحنا 5 أقسام طبية، منهم التلقيح، كان يعني قسم متقدم جدا، وكان عندنا ضماد، وكان عندنا عيادة داخلية وعيادة عصبية وعيادة أذنية.
وكنا نبعث المرضى اللي ما في لهم اختصاص بالهلال الأحمر، نبعثهم لأطباء متعاقدين معهم مجانا. من أهم الأعمال في الهلال الأحمر الذي يشتمل على كثير من الأمور هو قطاع الصحة، خاصة في الأزمات. أول ما بدأنا نحن بالعمل كلجنة صحية بالعيادة المتنقلة اللي قامت بتقديم الخدمات للوافدين ولجميع القرى النائية والبعيدة عن المدينة وبعيدة عن المشافي، فبلغت نسبة تقديم الخدمة خلال العام الماضي والعام الحالي 2017 ما يقارب 17,000 خدمة صحية ودوائية. طبعا نحن خلال الأزمة اللي تعرضت إلى سوريا صار في عنا كثير من الحوادث من بتر الأعضاء العلوية والسفلية، فتم تقديم ما يقارب 142 عمل بالنسبة للأطراف الصناعية للعلوية والسفلية من خلال المركز الرئيسي بمدينة دمشق. ب4/9/2015 حصل تفجير بالبلد بسويداء، هز البلد كلها يعني. طبعا نحن كنا عم نتغدى وتركنا امورنا يعني بعد الحادثه هذا التفجير الاولاني، وفزعنا نساعد الناس بدماتنا يعني. فطلعت انه حياة صهري الشهيد وآل حلبي. قطعنا بنطلع مفرق قدامنا، هنا بدنا نطلع باتجاه بنك الدم. بعد ما اقول لواحد لك شو صاير، ما عرفت شو اللي بعديها هو راح بجهه ما بجهه، الجيب الثاني حطنا كل واحد بجهه. ما عرف. نتيجة التفجير حطيت انا امام خيارين. الخيار الثاني اجوا اطباء قالوا لحالك اشرب ماء تحرك معي، فاتخذوا قرار بانه عملية ثانية لعل وعسى يصير ترميم معين او شيء يعني تضبط. ففوت العملية. قال لي الدكتور وانا بالعملية، الدكتور ماهر عامر بتذكر، هو كان طبيب، قال لي مع الأسف ما في مجال انه العلاج يشرك يعني، مضطرين نبتر لك اياه من فوق الركب بشبر. من بعد ما تم عملية البتر عشت اني 3 شهور قرط صهواني، ألم الشبح رافقني ما تركني. بعد 3 شهور الموضوع صار اني لازم عادي يفتش على بدي امشي قاعد، ما عادش فيه قاعد يعني. والحمد لله يعني بعد فترة هيك بعد ما جوز الألم الشبح يعني وكذا هيك وعم نخف الألم معي شوي بشي 4 أشهر 5 أشهر يعني أكثر من 6 أشهر تقريبا هيك. توجهت للهلال الأحمر ولبوا نداء وما قصروا، ونزلت أكثر من مشوار على الشام يعني لحقوا شي 7 حتى 9 مشاوير، مشوار التاسع كنت بركب طرف الحمد لله. الخدمة الثالثة اللي سعى إليها الهلال الأحمر لتقديمها، طبعا نحن الحروب دائما تخلف لدينا كثير من الأمور اللي نحن بحاجة إلى أجهزة حركية مثل الكراسي المتحركة والوقورات والعكازات، خاصة نحن لكبار السن أو للعجزة أو اللي عندهم مشاكل، خاصة اللي عندهم بتر بالأطراف. حاليا تم تتويج
هذا العمل بافتتاح مستوصف في عدة اختصاصات يقوم بتقديم الخدمة لجميع الأهالي ولجميع الوافدين، وكل إنسان براجع العيادة بتقديم الخدمات الصحية والدوائية. بلغ العدد ما يقارب خلال ال3 أشهر الأخيرة 1400 مريض بجميع القطاعات من أطفال ونساء وكبار في السن. بتاريخ 28/1/2016 كان في حالة ولادة عند المدام. هلق بصراحة هيك تحيرت شو بدي أعمل. هلق أنا ما توقعت إنه ولا أي شيء يفوت على البلد لهون. كان الثلج بسماكة 50 سنتيمتر، أقل ما كان 50 سنتيمتر. يعني قلت مستحيل إنه أي سيارة تقدر تفوت على نمرة. حكينا مع الهلال الساعة 11 بالليل، فإجوا هن بالليل يعني، وكان ثلج كثير يعني صعب إني أوصل على المشفى، وكانوا كثير مناح معنا، وإجوا نقلوني من يعني حملوني على الثلج، ولو وصلت على السيارة ونحن بالسيارة كل شوي يقيسوا نبض القلب وضغط، ويشوفوني إذا بدي استفرغ أو لا، ويسألوني كثير عن حالتي ووضعي وشو معي، بنت ولا صبي، يضلون يحكوا مع المشفى ويقولون إنه جايبين حالة إسعاف وهيك، إنه مشان يجهزوا كل شيء. بس وصلنا كمان حملوني على المشفى ودغري وصلوني على غرفة الولادة. بصراحة الموقف اللي تصرفوه أخ ما بيتصرفوا مع أخيه. هذا الموقف ما بنساه طول حياتي. ظليت أنا بقاعة الانتظار مع وجه الصبح بسمع إنه سيارة الهلال الأحمر عاملة حادث. بس عرفت بالخبر كثير انقهرت عليهم وهيك زعلت، والله يرحمه، وبتمنى انه يكون ابني مثليهم ويتطوع بالهلال الاحمر. من جبل عجل قطعنا بدلتك، من جبل عجل قطعنا العريس انقلبت نارنا، يا بدلتك من جبل عجل قطعنا، يا بدلتك من جبل عجل قطعنا، وتفصلت بالحلم وتزاد الشارع، وتفصلت بالحلم وتزاد الشارع، يا العريس انقلبت نارنا، يا بدلتك من جبل عجل قطعنا، يا بدلتك من جبل عجل قطعنا. يا نجمة الصبح فوق الشام